ألو. أهلين. كيفك؟ منيحة. كيف حالك؟ منيحة. شو أخبارك؟ منيحة. أنت عن جد منيحة؟ إيه أنا منيحة لدرجة ما بدي حدا. وليش هيك عم تحكي؟ لأني تأخرت حتى حكيت هيك حكي. شبك صاير معك شي؟ مش صاير معي شي، صاير كل شي. احكي لي يمكن أقدر ساعدك. أبدا ما حتقدر تساعدني لأنه أنا ساعدت حالي. وليش هيك عم تحكي كأنك متت؟ أنا بالفعل متت، بس ضل جسدي عايش. أنا بحبك، ليش عم تحكي معي هيك؟ ما عاد بدي حب حدا، انتو كلكن غرباء. ما عاد تحكي هيك، احكي شو بك بخفف عنك. شكرا كتير، أنا اكتفيت. روحك هالمرة ميتة على الآخر. أنا هلأ عشت لأني فهمت ووعيت كيف لازم أعيش. ليش انحفتي هيك؟